Salam alaikum. هذه la deuxième partie تاع l'exercice اللي راح تلقاوه في لو اي الفوق هذيك اللي تجي فوق لا فيديو. بون في هذا l'exercice راح نديرو لشكون راح نديرو لي كونت تي تاعنا. فوالا l'exercice الاول درنا فيه طابلو امبلوا ريسورس اللي حيعاونا بزاف في لي كونت تاعنا. فوالا ها هما كي هذا لو فيشي راكم تلقاوه في الاخر ان شاء الله. تلقاوه في البواد دو ديسكريبسيون اون بي دي اف، تقدروا تيليشارجيو تعاودوا تحلوا وتكومباريو لو كوريجي مع حل تاعكم. بون نروحوا على الطابلو تاع امبلوا ريسورس. راح ندير لكم برك لي نيميرو دو كونت دو شاك اليمون. هنا اختارش هادو كامل راهم دي كونت في لونتربريز، فهمتوا؟ كامل دي كونت. اوكي نبداو بالكابيتال. شوفوا حطوا قدامكم الاسياف وتعلموا تخدموا بالاسياف قدامكم باش تهزوا تعرفوا البلاصه تاع لي كونت تاعكم وتحفظوهم في سال. بون الكابيتال هو لو كونت 101، numéro تاعو 101. terrain c'est 218 211 normalement c'est 211. voilà 211. matériel de transport راهو autre immobilisation corporelle اللي هو 218. construction c'est 213. la caisse c'est 53 et la banque c'est 512. ok هنايا la caisse هي 53 كما على بالكم. mobilier de bureau راني قلت لكم راهو كوم immobilisation autre immobilisation corporelle اللي هي 218. banque c'est 512. pour machine de production اللي هي installation technique اللي هي le compte 215. ok تبعوا معايا لو كونت 215 اللي ما بالش انا اذا تبعوني تاع تونس والمروك. لي كونت هزو حسب الاخر تاعكم، حسب لي كونت تاعكم هو لو ميم برينسيپ. سي ان برينسيپ انترناسيونال، تسمى كامل عندنا لو ميم برينسيپ في لا كونطابيليتي. وشي هما لي كونت راهم مختلفين. اوكي بون عندنا 53 سي لا كاس. فورنيسور هنا de marchandises China, achat de marchandises, donc c'est le fournisseur des biens et services, les هو 401. achat de marchandises les هو le compte 380. هنا كاس راكم capable من هذا l'exercice تحفظوا les comptes تاعكم. client عندنا اللي هو le 411 شفاو عليه. vente de marchandises c'est 700 la classe 7. هنايا اخي هاد لوبيراسيون قلت لكم تقدروا تهزوه fournisseur des biens et services ولا fournisseur des mobilisations. هزوه bien et services. ok c'est 401. هنا 512. achat de marchandises c'est le compte numéro 380. هنا 512 411. vente de produits finis c'est 701 ماشي 701 خاطرش هذا c'est un produit fini. caisse 53. client 411. banque 512. 53 la caisse. banque 512 هنايا. l'emprunt c'est 164 شفاو مليح. voiture c'est autre immobilisation corporelle donc c'est 218. banque 512. هنا الفورنيسور راهو ماهوش دي بيان اي سيرفيس راهو دي موبيليزاسيون. لو كونت تاعو سي 404. كيفاش عرفتي بلي فورنيسور دي موبيليزاسيون؟ خاطر شرينا عليه اون فواتور. لا بانك 512 53 et 700. فوالا لي كونت تاعكم. هاد لي كونت واش راح تروحوا ديروا؟ راح تروحوا ديروا لي كونت تاعكم. نبداو بلا بروميير اوبيراسيون. شحال الكونت عندنا 1 2 3 4 5 6 سي كونت. واحد فيهم راح يكون ريسورس
والخمسه الاخرين دي زومبلوا. دونك مادام هذا غوسورس ما هاد لا فالور راح تسجل في الكريدي وهذو كل دي زومبلوا، دونك هاد لا فالور راح تسجل في الديبي تاع لي كونط تاعهم. فوالا شوفوا لا كوريجي معايا. قلنا عندنا 50 واحد غوسورس، ها هما كي هذو دي زومبلوا، ها هو كي امبلوا وهذا راهو غوسورس. ما تنساوش ديروا الاخر، انا ما درتش انا بصح راني نخليه لكم هيك بعد مرسوم بهذا الرسم هيك. لي كونط 101 هنا شكون 211 213 218 53 désolé et 512. هذو دي زومبلوا لا فالور تاعهم وين راح تسجل، كل القيمه تتسجل في الديبي خاطرش راهم دي زومبلوا. اوكي ومن بعد واش تحكموا ديروا قبل ما نروحوا لي سولد لا غوسورس وين قلنا تسجل القيمه الماليه تاعها، تسجل في الكريدي، ها في الكريدي، هاي مسجله في الكريدي. دونك نروحوا نديروا لي سولد تاعنا. لي سولد عندنا كيما راكم تشوفوا لي زومبلوا كامل راهم دي سولد ديبيتور، لاخاطرش الديبي راهو كبير على لو كريدي، سما كل دي سولد ديبيتور. اي بور لا ressource c'est un solde créditeur parce que le crédit راهو كبير على الديبي. وين حطيناه سجلناهم في الجهه الناقصه، كيما هنا تسجل في جهه الديبي وهنا من ناحيه تسجل في جهه لا ressource. اوكي في الجهه الناقصه لو سولد يتسجل في الجهه اللي ناقصه. نروحوا لا دوزيام اوبيراسيون تاعنا، نرجعوا في ساعه دوزيام اوبيراسيون. قالك شرينا ان موبيلي دو بيرو. كيما راكم تشوفوا هنا نورمالمون عندنا كو دو كونت يا اخي، مي لازم يكون لو كونت تاع الفورنيسور، الكونت تاع الفورنيسور باش يبين لك بلي شريت من عند ان فورنيسور دي موبيليزاسيون، ولازم يكون هذا لو كونت اوكي وراح يكون السولد تاعو نول، راح يترصد، مي لازم نديروه باش يبان بلي رانا شرينا، باش نشوفوا لا فالور تاع الفورنيسور دي موبيليزاسيون تطلع وتهبط. اوكي كي تطلع معناه راه يسالنا، كي تهبط معناه رانا سلكناه، يعني ما يسالناش بزاف دراهم. بون قلنا عندنا دو كونت، نبداو بهذوك الاولين اللي هو لا كاس اي شكون موبيلي دو بيرو. لا كاس هي لا ressource اي موبيلي دو بيرو سي امبلوا. لو كان ديروا في سي دو كونت راهو صحيح، راكم صحاح، مي لا فري كونطابيليتي تقولك هاد الموبيلي دو بيرو ماكش راح تجيبو من لاكاس، على بالنا راح تجيب صوردو من لاكاس، بصح من عند من راح تشريه، راح نشريوه من عند ان فورنيسور دي موبيليزاسيون. الفورنيسور دي موبيليزاسيون هنايا راح يلعب دورين، راح يلعب الوقت دور تاع كيكون غوسورس ودور كيكون امبلوا. اوكي حنا واش راح نديرو، تروحوا تسجلوا من لامبلوا دو غوسورس تاعكم، الطابلو تاع لامبلوا دو غوسورس امبلواي غوسورس هنا، تحطوا لي كونط اللي عندكم الفوق اللي هما قال كاس وموبيلي دو بيرو. هنا موبيلي دو بيرو متكتبوش موبيلي دو بيرو، كتبوا انستالاسيون autre immobilisation corporelle ولا قلت لكم installation technique، non autre immobilisation corporelle ماشي installation technique. c'est le compte 218 اوكي هنايا 53 حطوهم بيرو. الموبيلي دو بيرو راهو امبلوا، تكتبوا 5000 هنايا في الديبي، اي لا كاس راهي كريدي تكتبوا غوسورس دونك تكتبوا في الكريدي. اوكي نجيو لهذا اخينا هذا الفورنيسور، حنا باش نشريو موبيلي دو بيرو لازم نشريو من عند لو فورنيسور يا اخي، نشريو من عند الفورنيسور. دونك الفورنيسور راح يكون هو لا غوسورس، مصدر وين تروح الاستخدام هذا يا اخي. من بعد حنا شرينا من عند الفورنيسور، من بعد واش نديرو، نخلصوه. منين راح نخلصوه؟ نخلصوه من لاكاس. دونك ها هي كي تجينا كاس تولي هنا غوسورس وهو يولي امبلوا، وهنا كان هو غوسورس وهذه امبلوا، فهمتوا؟ مي كي نجيو لي سولد راح يكون عنده سولد نول. باغ كونطخ السولد تاع هذا سي ان سولد ديبيتور باسكو ديبي راهو كبير على الكريدي، و لا كاس سولد كريديتور باسكو لو كريدي راهو كبير على الديبي. وين نسجلوه في الجهه الناقصه. اني قلت لكم تقدروا ديروا كو سي دو كونط، راكم صحاح،
كيما الناس اللي قرات ديجا جيستيون راهم كابابل يديروها هكا وخلاص. مي لا فري كونطابيليتي تقولك لازم نستفوتو على الفورنيسور سا باش نبينو بلي حنا جينا من عند ان فورنيسور دي موبيليزاسيون اللي هو لو كونت 404. اسك سي كلار؟ اسمحوا لي نحي برك التشطيبات هذو خاطرش من بعد حنخليه لكم هيك. بون نروحوا لا troisième اوبيراسيون اللي هي قالك فيها دو كونت. مشينا اون ماشين دو برودكسيون بار بانك يا اخي، فوالا نفس لو برينسيپ راح يكون كاين ان فورنيسور في النص مالغري كو شينا من بار بانك، مي لازم نبينو بلي شينا من عند فورنيسور دي موبيليزاسيون. واش عندنا هنا؟ عندنا لو كونت بانك كوم ريسورس اي لو كونت 215 اللي هو انستالاسيون تكنيك كوم امبلوا. عندنا هما كي لي دو كونت برينسيپو تاعنا d'après le tableau تاع emploi ressources. ها هماك يا اخي. عندنا ماشين بنك نسجلو الاخطر مادام ressources راح نسجلو القيمه في الكريدي 15000. اي ماشين دو برودكسيون مادام راهي امبلوا اللي هي لو كونت 215 ديزولي نو 512. ما تنساوش لي كونت كيما قلت لكم في لو كور. وين تتسجل مادام هي امبلوا تسجل القيمه الماليه في جهه الدي بي. لازم نديرو كونت فورنيسور. علاش كونت فورنيسور؟ هذا باش يبين لنا بلي حنا شينا من عند فورنيسور دي موبيليزاسيون اللي هو كان مصدر الاول تاع هذا، لعب دور ريسورس باش شرينا عندنا ماشين، من بعد لعب دور امبلوا كي خلصناه. اوكي السولد تاعو نول. بوغ لو سولد تاع لا بنك عندنا سولد كريديتار باسكو الكريدي كبير على الدي بي، اي سولد ديبيتور هنايا باسكو الديبي كبير على الكريدي، وديما نسجلو في الجهه اللي ناقصه. اوكي هذا ني كيما قلت لكم مادام سولد نول تقدروا ما ديروهش، مي لازم ديروه. هذه هي لا فري كونطابيليتي لازم ديروه. انا كي نشرح لكم ماشي نشرح لكم باش تجيبوا كو لي نوت، نو سي à long terme. يعني الناس اللي حابه دير فينانسي كونطابيليتي كوم سبيسياليتي ولا تحب تخدم عند دي كونطاب. الكاتريام اوبيراسيون واش تجي تقول لك؟ شرينا المارشانديز عندنا فيها كاس اي فورنيسور كوم كوا كوم دي ريسورس. اوكي caisse fournisseur comme des ressources et achat de marchandises comme emploi. تروحوا ديريو لي كونت تاعكم. عندكم 3 كونت، عندكم كونت فورنيسور، كونت كاس et كونت achat de marchandises. achat de marchandises c'est 380, caisse c'est 53 et fournisseur des biens et services bien sûr c'est 401. واش قال لكم؟ راهم هذا راهو غوسورس وهذا راهو غوسورس. غوسورس بشحال القيمه حسب الطابلو؟ القيمه تاع لا غوسورس هنايا سي 5000 وهذه 5000. اوكي سمح نسجلهم في الجهه تاع الكريدي. راكم معايا؟ 5000 هنا و5000 هنا يا اخي. بصح احنا شرينا ب10000 هنايا كاع 10000 هنا عندنا لومبلوا 10000. اوكي ومن بعد خلصنا الفورنيسور 50% اللي هي 5000 و 50% الاخرى ما خلصناهاش بقات كريدي. سي بور سا راه عندنا المونطون هذا في لي جهه الكريدي خاطرش راهو ريسورس. مي شحال شريت عليه انا؟ ب10000. هنا الفورنيسور راح يلعب دور واحد اخر اللي هو ديزولي هنا عندي غلطه سمحوا لي. هنا ماشي 5000 سي 10000. نقول لكم علاش 10000.
فوالا. هنايا علاش درنا ديمي، نقول لكم علاش. لاخطراكش هنايا شرينا من عند احنا شكون من عندنا نشريو من عند لو فورنيسور يا اخي. الفورنيسور راح يجي يقول لك شحال حتشري عليه ب10000 لا مارشانديز. دونك راح تخرج 10000 من عند لو فورنيسور. وين تروح لي عند achat de marchandises. راكم معايا؟ بوي واش قالوا لنا خلصنا لو فورنيسور كو 50%. خلصنا 50%، يعني سمي هذه منين راح تخرج من عند لا كاس كوم ressources. وين تروح فورنيسور كوم امبلوا، تدخل له هنا سمي. اوكي رانا اوكي. راح تجيو تقولوا لي وعلاش درتي الفوق سمي. دوك نقول لك علاش درت سمي، وهي سي لو سولد. سمي هذيك شحال بقى يسالي لو فورنيسور. اوكي ها هيك سما. هنايا الفورنيسور لعب دورين غوسورس هنا في البريمير اوبيراسيون اللي هو لاشا دو مارشانديز، اي لعب امبلوا دور تاع امبلوا بقيمه 5000 كي خلصناه من لا كاس تاعنا. كي نجيو لي سولد تاعنا، السولد هنايا حيكون سولد كريديتور. علاش؟ لاخاطش كريدي كبير على الديبي، كبير على الديبي. ها هو كي وحطينا 5000 في الجهه الناقصه. سولد كريديتور ثاني بالنسبه لاكاس، اي سولد ديبيتور بالنسبه لاشا دو مارشانديز. هنايا علاش هذا هو اليوم مسجل عندنا الفوق. فهمتوا على واش قلت لكم المره اللي فات؟ دوك تشوفوا مع لي زيكزارسيس. هنايا شوفوا هنا الفورنيسور ما خرجناش ان سولد نول، السولد تاعو ماشي نول. علاش؟ لاخطراكش شرينا عليه بقيمه 10000 اوكي، مي خلصناه غير 5000. دونك لا ديفيرونس سي ان سولد كريديتور دو 5000، يعني مازال يسالي 5000. اوكي سي بور سا راهو ريسورس بقيمه 5000. جيسبر تكونوا راكم فاهمين هذا لو بوين. نروحوا لوبيراسيون اللي بعدو، سي فونت دو مارشانديز. يكون عندنا نفس الشيء، تقدروا تقولوا نفس الاشكال مع لو كليون. عندنا شحال من كونت سا؟ عندنا 1 2 3 4، عندنا 4 كونت. راح نروحوا نلقاو 4 كونت في لوبيراسيون تاعنا. فوالا لي كونت تاعنا. عندنا كونت كاس اللي هي 53، عندنا كليون 411 et vente de marchandises 7000 dinars et 700 et 512 c'est la banque. Bon قالك شرينا بعنا une marchandise بقيمة 9000 دينار. لما بعنا هذا 9000 دينار بعناها للكليون. دونك هنايا هذه راهي ressources. لو كليون راهو امبلوا. شوفوا الفوق راهو كاينه 3000، راهو هنا امبلوا ب9000. اوكي ومن بعد واش دار لو كليون؟ خلصنا 3000. ها شوفوا وين يروحوا، تروح للديبي كاس، اي 3000 الاخرى وين؟ ديبي تاع لا بنك. على واش؟ خاطرش هادو دي زومبلوا. هنا هادو هما لي زومبلوا برينسيبو 1 و 2. اوكي وهذه ressources. هنايا كيما هنايا مادام خلصنا لا كاس وخلصنا الاخر، نلعب الدور حتى تاع ressources. هنا ها هو خاطرش راهو مصدر تاع القيمه الماليه اللي دخلت لا كاس ومصدر تاع القيمه الماليه اللي دخلت لا بنك. اللي بقى اللي هي لا كريونس، خاطرش قالك اكريدي لي غاست اكريدي اللي هو الانتيار كريدي نسالوه له. شكون هو؟ سي لو سولد. اوكي سي كوا؟ سي لو سولد. كي نديرو لا ديفيرونس انتر سي توتو، عندنا 9000 موان 6000 تعطينا 3000. سي ان سولد ديبيتور. علاش سولد ديبيتور؟ شو معناها كي يكون لو كونت تاعك كليون سولد ديبيتور؟ معناها راك تسال لو كليون سات سوم لا. سي بور سا الفوق في الاخر سجلنا لو سولد اللي هو لي 3000. اوكي جيسبر تكونوا فهمتوا.
نروحوا اللي ما فهمش خليو لي ان كومونتير باش نعرف نعطيكم بلوس دو ديتاي. اوكي نحاول يعني ندير مون بوسيبل. بون le 16 janvier 2019 هنايا صرا عندنا دو كونت بنك اي فورنيسور دي بيان اي سيرفيس. قلت لكم هنايا عندنا دو كونت نروحو نحطو دو كونت تاعنا هنا اللي هو بنك 512 et fournisseur des biens et services c'est le 401 biens et services. يا اخي هذا ressources وهذا emploi دونك راح نسجلو في الكريدي في هذا وحنسجلو في الديبي في الجهه هذه. لي سولد تاعنا حيكون سولد débiteur pour le fournisseur et solde créditeur pour la banque. L'opération اللي بعدو c'est la vente c'est la l'opération اللي بعدو c'est l'achat de marchandises. شرات عندنا كما تشوفوا هنا عندنا دو كونت شرينا marchandises par banque يعني par chèque bancaire. هنايا كما راكم تشوفوا كاين دو كونت مي نو حنا حنزيدو نديرو التروازيام اللي هو الفورنيسور دي بيان اي سيرفيس باش نبينو بلي حنا شرينا من عند الفورنيسور دي بيان اي سيرفيس و توجور تاعو السولد تاعو حيكون سولد نول. اوكي بنك 512 سما لا مارشانديز تاعنا منين حتجينا من عند الفورنيسور هو الاول. اوكي هنا هذا امبلوا وهذا ريسورس وهذا راهو اللي حيخرج لنا السولد نول. راح يلعب دور تاع ريسورس وراح يلعب دور تاع امبلوا في نفس الوقت. سما راح تجينا من عند الفورنيسور بوي احنا كي نخلصوه شكون راح نخلصو الفورنيسور دونك سما راح تجينا القيمه الماليه تخرج من عندنا تدخل عند لو كونت تاع الفورنيسور اللي حيلعب دور لومبلوا هنايا اي هنايا تخرج منه من عنده من الكونت 500 5500 تخرج لنا من عنده تروح لنا لا achat de marchandises. لي سولد هنايا سولد ديبيتور باسكو هذا ديبي كبير على الكريدي وهنايا سولد كريديتور خاطرش كريدي كبير على الديبي وهنا سولد نول. سولد نول علاش لعب الدور تاع امبلوا ريسورس في نفس الوقت و بلو ميم مونطون لو ميم مونطون سي بور سا خرجنا لو سولد نول. باغ كونطخ هنايا لعب شوفوا كيما الكليون هنا لعب الدور تاع امبلوا اي ريسورس مي ما خرجناش ان سولد نول خرجنا سولد ديبيتور. فهمتوا ركزوا مليح. نروحوا لوبيراسيون اللي بعد هذه سي هذه فونت دو برودوي فيني. عندنا كونت واحد زوج ثلاثة عندنا 3 كونت نروحوا نسجلوا لي 3 كونت تاعنا. فوالا عندنا 512 بنك 501 برودوي فيني et 411 كليون. بعنا هاد القيمة المالية بعنا دي برودوي فيني بقيمة مالية 10400 اللي هي لا ريسورس. 10400 هذه لما بعناها الفورنيسور دونك لو كليون دونك لو كليون حيلعب دور امبلوا في هذه الحالة يستقبل 10400 كونت كليون ومن بعد لو كونت كليون قال لك يا سيدي راه خلصنا كو 9000 الكونت كليون اسم الكليون هنا حيلعب ريسورس مصدر تاع 9000 حيخلصنا باغ بنك اللي هي ديجا راهي امبلوا. اوكي هنا لو كليون لعب دورين لعب دور تاع امبلوا كي بعنالو لو برودوي فيني ولعب الدور تاع ريسورس كي خلصنا 9000 مي كي نديرو لا ديفيرونس انتر ديبي موان لو كريدي تخرج لنا 1400 اللي هي ديبي كبير على الكريدي علاش لاخاطرش خرجت لنا فالور بوزيتيف دونك ديبي راه كبير على الكريدي دونك عندنا ان سولد ديبيتور نسجلوه في الجهه الناقصه اللي هو تاع الكريدي باش تقول لنا باللي رانا عندنا اون كريونس كليون يعني رانا نسالو للزبون. كلار هنايا السولد تاعنا ماشي نول سولد ديبيتور باسكو لعب لو كليون دورين دور امبلوا او دور ريسورس مي بدي مونطون ديفيرون سي بور سا خرجنا سو سولد لا. نروحو لوبيراسيون اللي بعدها سي اوسي سي ان انكاسمون من عند لو كليون. عندنا دو كونت عندنا كليون عندنا كاس. عندنا انكاسمون سامبل ماشي حاجه كبيره اسمها دونك عندنا دو كونت
Voilà les comptes تاعنا. Compte caisse تاعنا c'est 53 et client c'est 411. هذا على بالنا بلي هو ressource هذا emploi. دونك القيمة المالية تخرج لنا من لو كريدي تاع كونت كليون تدخل لنا الديبي تاع لو كونت 500. هنا كما راكم تلاحظوا رانا نحققوا في لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل في كامل لي زوبيراسيون اللي فتناهم كامل لي كونت كما راكم تلاحظوها كونت يديبيتا وكونت يتكريديتا. دونك لي سولد تاعنا حيكون سولد كريديتور هنا يختارش كريدي كبير على الديبي وسولد ديبيتور باسكو الديبي كبير على لو كريدي. لوبيراسيون اللي بعدها شكون هي؟ خدموا مع الطابلو تاعكم. اذا الطابلو تاعكم صحيح وكونفيرمي خدموا عليه هو ما تديروش. عندنا هنايا ان فيرمون انترن انتر لا كاس اي لا بانك. كي فهمتكم في ليكزارسيس تاع المره اللي فات كي يكون عندنا ان فيرمون انترن راح يكون كاين نورمالمون ان كونت انترميديير بيناتهم. نتوما حديروا دو كونت فوالا عندنا 53 لا كاس اي 512 سي لا بانك. انا هنا ما درتش لو كونت مي راني حنديرو درك سولد ديبيتور سولد كريديتور شكون هو 581 فيرمون انتر. اوكي هذا على واش هذا باش يبينا بلا يصرى ان فيرمون انترن في لونتربريز يعني فيرمون سوا من لا كاس لا بانك ولا من لا بانك لا كاس. هنا قال لك versement en espèces. Donc سما هذا المونطون هذا حيجينا من لا كاس لا بانك. دونك هنايا هي ressources هذا emploi. سمحوا لي اذا كاين حس خارجي لا غالب. بون ressources et emploi هذا راح يكون مصدر تاع القيمه الماليه راح يفوت الساعه على لو كونت هذا بالقيمه هذه 6000. ومن بعد هذه القيمه الماليه نفسها تعاود تخرج 6000 تدخل لو كونت في الديبي تاع 512. تقدروا ديريكتومون تحطوا هاد لي كونت غير هادو في زوج مي لازم تفوتوا على هذا باش ديروا اون فري كونطابيليتي. هنا سولد نول لي سولد هنا سولد كريديتور باسكو ديبي كبير على الكريدي كبير على الديبي سولد ديبيتور باسكو ديبي كبير على الكريدي. واش فاو مليح ديجا راكم عندكم ريسورس امبلوا ديريكتومون حطوا الاخر تاعكم ما تخافوش ديريكتومون حطوهم هنا ومن بعد زيدوا هذا الانترميديير هكا بلو ميم مونطون 6000 وفرات. اوكي لوبيراسيون الاخرى اللي هي لومبران. قال كونتراكتينا ان امبران من لا بانك عندنا دو كونت هنايا عندنا دو كونت اللي هو كونت تاع لا بانك تاعنا اي لومبران. فوالا emprunt banque 512 164 débit الاخر désolé 164 هو la ressource et هذا c'est l'emploi. ok désolé عندنا 30000 دينار مادام هو لا ريسورس راح تخرج لنا من لو كونت امبران باش تبينا بلا كاين ان امبران جبناه من عند لا بنك تدخل لنا لو كونت بانكار تاعنا في الديبي سولد ديبيتور اي سولد كريديتور. نروحو ل troisième l'avant dernière opération عندنا 3 comptes banque fournisseur et voiture اللي هي autre immobilisation. هنايا ما تكتبوش voiture انا كتبتها لكم برك مي تكتبوا 218 autre immobilisation ما كتبوا voiture entre parenthèses. هنايا 404 اللي هو fournisseur d'immobilisation ديمو et عندنا لا بنك. شوفوا واش قالوا لنا شرينا acquisition l'acquisition d'une voiture auprès d'un fournisseur d'immobilisation. Le paiement قالك 50% par banque et le reste à crédit. Donc 50000 راح تخرج لنا من عند le fournisseur تدخل للديبي هو ressource. هنايا عندنا راهو ressource
d'après le tableau ressources et emploi. Donc qui donne l'acquisition c'est 50 000 هذه تخرج من le compte fournisseur في الكريدي تدخل لنا le compte voiture là 218 في الديبي et قالك باللي خلصنا الفورنيسور 50 que 50% donc 25 000 راح تخرج من لا بنك كونت بانكار تاعنا تدخل عند دي بي تاع لو فورنيسور تاعنا راح نلعب بدورين دور تاع امبل ريسورس كي شرينا من عنده اي الدور تاع امبلوا كي باع كي خلصناه مي حنا خلصناه كو 50% دونك كي نجيو لو سولد تاعو ما حناش راح نلقاوه نيل راح نلقاوه سولد كريديتور باسكو الكريدي موا دي بي عطانا 26000 كبير ناقص الصغير يعطينا 26000 دونك سولد تاع هذا واش معناها سي اون دات سما راهو يسالنا هاد 25000 عليها راهو غوسورس او عليها راهو غوسورس الفوق لاخاطش سي ان سولد كريديتور بقيمه 25000 دي سوري سولد كريديتور عندنا في لا بنك كريدي كبير على الدي بي اي سولد ديبيتور هنايا دي بي كبير على لو كريدي جيسبر راكم تفهموا فيا لا ديرنيير اوبيراسيون اللي هي بعنا اون مارشانديز لو كليون بعنا لو كليون مارشانديز وخلصنا بار كاس اي بار بنك هنا عندنا لو كونت 700 عندنا 411 وعندنا 53 اي 512 بور بنك حنا بعنا لمن لو كليون دونك عندنا لا ريسورس عندنا غير هذه هي اللي دابري لو طابلو تاع الطابلو تاعنا هنايا لا ريسورس سي فونت دو مارشانديز يا اخي ها هيك و بنك اي كاس راهم دي زومبلوا يا اخي اوكي هنا الكليون راهو كوم ان كونت حيخرج لو سولد تاعو نول شوفوا كيفاش هنايا لو كونت بعنا مارشانديز دونك الكريدي تاعو راح تخرج 8400 من الكريدي تدخل لنا دي بي في الكونت تاع الكليون ومن بعد واش قالك خلصنا 5400 بار بنك تدخل لنا الدي بي و 3000 بار كاس تدخل لنا لا كاس دونك لعب هنا دورين لعب دور امبلوا كي بعنا له لا مارشانديز لعب دور امبلوا بلو ميم مونطون ولعب دور ريسورس ميم بلو ميم مونطون مي 5400 راح تروح لعب دور ريسورس هنا 5400 راح تروح تدخل لا بنك اي 3400 راح تدخل لا كاس واش راح يخرجنا سولد تاعو سولد نول علاش لاخاطش راهم لي ميم مونطون لعب امبلوا ريسورس بلو ميم مونطون انا هنا فرقتهم تقدروا تكتبوهم 8400 مي من بعد تفرقوا 5400 تروح بنك و 300 تروح كاس انا فرقتهم لكم بالعاني باش تميزوا اسك سي كلا لي سولد الاخرين هاو باينين هذا سولد كريديتار بيسك الكريدي كبير على دي بي هذا سولد ديبيتار اختاكش دي بي كبير على الكريدي لا ميم شوز دي بي كبير على لو كريدي ريقي شاح ما علينا كي قالك فيريفي لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل كيف احنا نفيريفيو تحسبوا تجمعوا لي توتال تاع الدي بي والتوتال تاع الكريدي تلقاوهم متساويين اوكي لا ولي سولد تاع لي سولد تلموا السولد ديبيتور كامل ولي سولد كريديتور كامل وتلقاوهم حتى هما متساويين كيما انا خرجوا متساويين وخرج لي توتال دي بي يساوي توتال كريدي وراهي ماهيش حاجه قران سما مهم يتساواو هذو الزوج هذو في مع بعضهم وهذوك الاخرين توتال اللي هو لتحت سولد كريديتور هذو المهم هما يتساواو ماشي شرط هذو في زوج يساويو بعضهم لا المهم هذو الزوج يتساواو وهذا الزوج يتساوا اوكي كيفاش راح تقول لي كيفاش نلموهم عندكم لي سولد تاعكم ها هما كي لي بالفار كل راهم تاع الكريدي تلموهم سولد ديبيتور تلموهم لي سولد كريديتور تلموهم بعد واش تحكموا
تروحوا هذا خي كريدي تزيدوا له هذا الكريدي هذا ما كانش تروحوا الفوق تزيدوا له الكريدي هذا تسمى تروحوا تصوميو لي كريدي اللي الفوق وتصوميو لي ديبي اللي الفوق كي تلقاوهم متساويين تسمى توتال ديبي ايكال توتال كريدي توتال سولد ديبيتار ايكال توتال سولد كريديتار تسمى لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل اي فيريفيي. واه ليكزارسيس هذا شحال طويل يا ربي. اوكي فوالا هذا هو لو كوريجي تاعنا. جيسبر تكونوا فهمتوا واللي ما فهمش ان بوين ديروا لي كومونتير نقدر ندير لكم فيديو نفهمكم فيه اون ديتاي. اوكي فوالا سي لا فان. نتلاقاو ان شاء الله في لو كور الجاي اللي حيكون على لورغانيزاسيون كونطابل. لورغانيزاسيون كونطابل ونحن نشوفوا جورنال لو غران ليفر اي لا بالونس. اوكي بون كوراج باي باي. قبل ما نقول لكم باي باي الاخر لي بلاي ليست تاع لي فيديو راه كل فيديو راه بالبلاي ليست تاعو. سمو ما ديروش الاخر كيف نقول لكم. روحوا لا بلاي ليست ديريكتومون روحوا لا بلاي ليست جديده اللي مكتوب فيها 2020 2021 2022 هذيك هي اللي حتلقاو فيها لي كور تاعكم وتلقاهم مرتبين. وراهم مكتوبين بروميير اني بريبا ولا بروميير اني فهمتوا. هذوك هما اللي تبعوهم ما تروحوش تاع دوزيام اني. اون بليس تاعكم راهم يجيو الثامبنيل تاعو يجي بالاورانج وتاعهم هما ويجي بالبلو. ما تخلطوش بين لي كور تاع الاناليز فينانسيير ولا كونطابيليتي فينانسيير. راني نكتب لكم اناليز فينانسيير ونكتب لكم كونطابيليتي فينانسيير باش ما تزيدوش تسقسيوني فرقيهم ولا هما مفرقين ديجا صافي لونطون. كل واحد في لا بلاي ليست تاعو وقراو العنوان تاع الصوره وقراو العنوان تاع لا فيديو باش تعرفوا اسك راهو معني ليكم ولا ماهيش ليكم. نتوما كيما بروميير اني يقراو كونطابيليتي فينانسيير تبعوا كونطابيليتي فينانسيير. دوزيام اني يقراو اناليز فينانسيير يتبعوا اناليز فينانسيير. اي فوالا سي لا فان.